مشتاق لك. مو بقدي. امي وابويا شلونهم؟ امي وابويا بخير الحمد لله. بس ابويا محتاجك. قبل شوية كان يسأل عنك، بس بنفس الوقت يقول ما اقدر اسامحه. لازم تسوي حل وترجع للبيت. ما اقدر ارجع امير، ما اقدر. المهم انا كلش مشتاق لك، مشتاق لضحكنا، تحشيشاتك السخيفة. لك شلون تعلي صوتك علي؟ آخ، الله لا يخليك بمكاني. تشوف الندم شلون دا ياكل بيه. طول العمر راح ابقى اتاسف لك، بس صدقني كان الموقف صعب بينك بين ابويا، بس وعيونك ماكو شيء بالدنيا راح يغيرني عليك. تبقى اخويا وصاحبي وابويا. اعرف، ولا يهمك. انت زين؟ اذا انت زين انا اضحك ويا الهوى. انا مو زين امير. ليش؟ ايش بيك؟ شلون ليش تتخلى عن اهلك واخوك؟ مجبور والله مجبور. شنو جابرك يا حبيبي؟ انا متورط امير، متورط. هم كتل؟ لا، ايش فايت لك لو كتل؟ انا يمك، انا اوقف بظهرك. تتذكر من انا وقعت بمشكلة ايش قلت لي؟ قلت لي انا افديك بروحي. شنو اللي تغير؟ كارثة كبيرة يا امير، وانا رايح احلها لان كلش تعبت. لو اني ميت، لو اني راجع لكم ومرجع ايامنا الحلوة. اذا كان الموضوع موضوع فلوس قل لي، لو اعرف ابيع روحي، ابيع روحي واكون يمك، اخذ من امي من ابويا ونحلها، بس ارجع للبيت. الموضوع مو موضوع فلوس، لك ايش فايت لي؟ الموضوع اكبر. اكبر من هيك بعد؟ سالم، هذا ياسر دا يخابرك. رفضيه السجن. ياسر؟ ها؟ وين راح بالك؟ عبالك ياسر صديقك؟ هذا ياسر ولد عندي شغل وياه. مثل ما وصيتك، دير بالك على امي وابويا، دير بالك على نفسك.